السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى دايما تكونوا بخير. معاكم جميلة. لو اول مرة تشوفوا القناة انزلوا اعملوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس علشان يوصلكوا اشعارات باي فيديوهات انا بنزلها. جميلة في المطبخ. النهاردة يوم طويل قوي قوي معانا، فيلا بس انزلوا اعملوا لايك الاول وتعالوا نشوف هنعمل ايه. طبعا زي ما انتم شايفين دي حاجات كده توضيب في الشقة وتكسير وبهدلة، ومش قادرة اقول لكم احنا عاملين ازاي، ولا كأن كان في فعلا هزة ارضية موجودة عندنا في البيت كله. اتشقلب في يوم وليلة. طبعا الناس كلها بتوضب في الصيف، في فصل الصيف. لا، هي انا بقى الوحيدة اللي قررت ان انا هوضب في فصل الشتاء. عكس الناس خالص. مش عارفة ده صح ولا غلط، بس تمام يعني. زي ما انتوا شايفين الاول كسروا بقى يعني هبدأ اعمل سيراميك. وهبدأ دلوقتي ان انا زي ما انتوا شايفين كده البيت كله اتشقلب رأسا على عقب. يعني تماما. ده كان اول يوم. تاني يوم خلاص ما شاء الله شطبوا السيراميك، ركبوا السيراميك وتمام. والارضيات بقت تمام يعني، وزي الفل. في فاضل بس معايا اللي احنا هنركب الالموتال. الالموتال طبعا انا مش جايباه جاهز، لا انا جايباه يعني مستعمل بس حالته يعني احسن من الجاهز كمان. والنوع بتاعه حلو قوي قوي. زي ما انتوا شايفين كده خلاص خلصنا السيراميك وفي الشقة كلها. بس انا باخد لكم جزء جزء، انا حابة اشارككم معايا يعني. فطبعا هنركب الألموتيل. انا جايبه شباك للبلكونه دي، وشباك تاني صغير للأوضة التانية. دلوقتي زي ما انتم شايفين ان البلكونه عايزه محاره، فهنبدا ان احنا نعمل لها المحاره بتاعتها. وهنبدا ان احنا ايه، انا مش ما كنتش حابه ان انا اقفل البلكونه. انا يعني دايما البلكونه بتبقى روح البيت، فانا بالنسبه لي البلكونه حاجه مهمه جدا جدا في البيت. فما حبيتش ان انا اقفلها. بس انا كل اللي هعمله ان انا هقفل الجنب اللي هو يعني جنب البلكونه، زي عامل زي ايه منط كده، ممكن حد ينط منه سهل جدا. فانا حابه ان انا هقفله خالص بالطوب. وبحيث كمان ان انا زي ما انتم شايفين اهو، هو ده اللي انا اقصده. وزي ما انتم شايفين كمان ان انا عشان حابه اعمل مثلا ستاره، فما كانش ينفع في الاول ان انا اعملها، كان صعب عليا. لكن دلوقتي تمام. دخلنا في مرحلة المحارة. زي ما انتوا شايفين كده. هنمحر طبعا الجزء بتاع البلكونة كله. والطوب اهو علشان هنقفل الجهة الجانبية كده، علشان اقدر زي اللي انتوا شايفينها دي علشان اقدر ان انا برضو احط ستارة، ويعني وابقى كده ايه يعني آه، الحتة مقفولة امان اكتر. دول طبعا الصناعية اللي شغالين بدأوا ان هما برضو بيشغالين عشان يركبوا الشباك الخلفي. شباك صغير مش كبير. ما حبيتش ان انا اجيب شباك كبير صراحة، لا اخترت الشباك الصغير يا دوبك على قد الشهية، اللي عشان برضو ما يجرحش، ما يبقاش جارح، لان احنا قدامنا عمارة. فيعني مش حابين كده خالص. فطبعا دلوقتي خلاص بدخل برضو مرحلة المحارة. ولازم كمان كنا نسيبه ينشف خالص. ده تاني يوم بعد ما ركبنا الشباك الألموتيل الصغير. بسم الله ما شاء الله، يعني هو حلو قوي، مناسب جدا جدا. مش كبير قوي ولا صغير خالص، يعني مظبوط. طبعا القصة دي كلها جت كده، مش يعني انا ما كنتش يعني مجهزة ان انا هعمل كل الحاجات دي، بس هي جت كده مرة واحدة، وقلت خلاص طالما هي ايه بهدلة ببهدلة يبقى مرة واحدة. ركبنا الشباك الالموتيل زي ما انتوا شايفين كده بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي.
هو عبارة عن زي كده اللي هي الفلاشر، مسامير الفلاشر بيركب بيها سهل جدا. وطبعا شكله حلو قوي في المكان وأدى وسع اكتر، لان الشباك هو ليه مميزات وليه عيوب. الشباك الخشب كان ليه مميزات ان هو بيحميكي من اشعة الشمس والرطوبة ومش عارفة ايه. الالموتيل بيدخل يعني شوية سقعة وكده تمام، بس برضو شيك وحلو وعملي اكتر. خلاص كده هنبدأ بقى مرحلة. خلاص الشباك زي ما انتوا شايفين ده خلاص. اوكي الشباك ركب. هنبدأ مرحلة ان انا هدي اللون. طبعا هدي للأوضة لون، لان هي خلاص يعني طبعا ايه اتبهدلت، وكان لازم يبقى تاخد وش دهان حلو. انا اخترت اللون السيمون، هو طالع لون هو طالع لون فوشيا تقريبا في الكاميرا، ظلماه يعني او بينك، بس هو لونه سيمون. اللون ده انا بحبه جدا وبفضله في الاوضه جدا جدا. خلاص كده الاوضه اتشطبت وخلصنا الاوضه. طبعا اللون الكاميرا عكس خالص اللون الحقيقي هو لونه سيمون، سيمون فاتح، مش البينك. بصوا يا جماعة والله بجد يعني الألموتيل هو ليه مميزات وليه عيوب. هو مميزاته يعني هو شكله حلو قوي وعملي وشيك وكل حاجة، لكن برضو عيوبه كتير خالص. يعني في عيوب كتير للألموتيل. عيوب الألموتيل ان هو بيدخل حرارة في الصيف، حرارة الشمس في البرد برضو بيبقى فيه شوية لسعة برد كده، وده عيوبه. لكن هو يعني شيك وعملي، يعني برضو مش هنقول ايه حاجة عنه. دلوقتي ايه طبعا انا بقالي كنت يومين ولا بنزل السوق ولا بجيب مشتريات ولا بجيب اي حاجة، وحسيت ان انا محتاجة حاجات كتير جدا عندي. نزلت السوق طبعا. تاني يوم طبعا اديت اجازة ليا بقى عشان ارتاح شوية من النقاش للمحار اللي بتاع السيراميك، يعني اخدت علقة محترمة جدا. فقلت خلاص لازم بقى ايه ابدأ ان انا انزل اشوف البيت محتاج ايه واجيبه. نزلت اشتريت خضار، اشتريت خيار، اشتريت طماطم. طبعا اليومين دول الطماطم رفعت شوية، يعني وصلت 6.5 عندنا، فتمام يعني. وجبت برضو جوافة. طبعا انتوا عارفين بقى الشتاء بقى والجوافة يعني حلوة قوي للبرد. وطبعا جبت طبعا 3 كيلو جوافة. قلت برضو نعمل منها عصير، نعمل منها حاجات وكمان البطاطا لذيذة جدا في فصل الشتاء، بتعمليها صينية، بتعمليها مشوية زي ما تحبي. المهم ايه بتبقى جميلة جدا في فصل ايه الشتاء، عشان ايه بتساعد على التدفئة كده. تعالى دلوقتي هنشوف مع بعض هبدأ ازاي. اول حاجة غسلت الحوض بتاعي، لان كمية كان تراب وحاجات كتير جدا كانت متبهدلة، فكان لازم ان انا ايه انضف الاول المطبخ قبل ما ادخل يعني اعمل فيه الاكل. طبعا رحت مليت الحوض خالص، غسلته كويس جدا وعقمته، ومليت الحوض بالخضروات عشان ايه انقعها شوية، وبعد كده اغسلها زي ما انتوا شايفين. حطيت الفلفل مع الخيار مع الطماطم، الكوكتيل كله بقى عشان ايه مرة واحدة، وحطيت فيه طبعا نقطتين خل كده. وهبدأ دلوقتي ان انا ايه اغسل الخيار الاول. والطماطم كمان كانت جميلة جدا يعني، بس مش عارفة هي شوية تعلى وشوية توطى. السعر يعني على طول مش راسية على بر يعني. خلاص دلوقتي ايه هبدأ في نفس المية. طبعا المية كانت نظيفة الحقيقة يعني، فقلت اما انزل الطينة اللي موجودة في البطاطا، لان انتوا عارفين البطاطا بيبقى فيها كمية طين انا يعني رهيبة، فلازم ان انا كنت انقعها شوية برضو كده، وبالفرشة الأمورة العسولة بتاعتي دي هبدأ دلوقتي ان انا اطلع منها كل الطين الموجود وانضفها كويس عشان نستخدمها على طول. طبعا ايه انا يعني ايه قلت انزل مرة واحدة كده اجيب حاجتي كلها
مرة واحدة عشان خاطر ايه يعني ما عنديش وقت، وغير كده كمان المدارس. فطبعا ما شاء الله يعني فلازم ان انا كنت انزل اجيب طلبات البيت كلها في يوم واحد السوق. وغير كده كمان برضو نزلت السوبر ماركت، اشتريت برضو حاجات كتير كانت مش موجودة عندي. فقلت خلاص هو يوم هيعدي بالطول بالعرض. مش اشكال، هو تعب شوية بس ارتاح بعدين. الجوافة برضو نقعتها برضو في المية كويس جدا وغسلتها حلوة قوي قوي زي ما انتوا شايفين اهي. بصوا جميلة جدا. نعملها عصير جوافة باللبن، تبقى حلوة قوي، مليانة معادن وحديد وفيتامينات حلوة جدا. خضاري خلص خلاص، الحاجات كتير خلصت. طبعا نزلت بقى ايه يعني على بعد العصر كده، نزلت السوبر ماركت اشتريت شوية حاجات كنت محتاجاها. اشتريت جهينة. طبعا الزبادي هي عليت جدا، بقت بحاجة و40 جنيه يعني مرة واحدة كده. طبعا انتوا عارفين كل الأسعار بقت رهيبة، أسعار خيالية كده يعني. فبرضو ما كانش عندي زيت. خلص انا عندي كان يعتبر خزين البيت كله خلص، لان طبعا انا كنت بعمل اكل برضو للصناعية يعني. فطبعا ما كانش ينفع ان انا مثلا ايه خلاص يعني حاجتي كلها خلصت صراحة. فقلت هنزل بقى اشتري مرة واحدة الحاجات اللي ناقصة عندي. انا جبت نوعين، سندباد وحلوة. هتسألوني ليه سندباد؟ يعني بحبه في الاكل، وحلوة حلوة جدا جدا في اللي هو ايه المقليات. دي مرقة اللي هي الشاورما من ماجي، جميلة جدا جدا. وجايبة منها كمان بتاعة الكبدة، وجايبة حاجات كتير والمخللات كمان. طبعا السوبر ماركت انا رحت الفرجاني اقرب حاجة لينا يعني، واشتريت منه يعني. كان برضو المخللات خلصت كلها من عندي ومش وقته ان انا اعمل حاجة، ومش عارفة اعمل اي حاجة. فاشتريت حاجات ايه كده، انواع كتير من المخلل. في الاخر انا بعمله كوكتيل مع بعض، وبحطه كله مع بعضه في علبة واحدة. وبيبقى عندي مثلا عندي الزيتون وعندي المخلل وعندي آه، طبعا الليمون. فبتبقى انت ما بتحتاجيش حاجة خالص، المخللات كلها تمام. بأنواعها، ده زيتون نوع معين وده زيتون نوع معين، ده نوع وده نوع. وكمان الرز انا اشتريت برضو ايه الرز، كان برضو سعره يعني بقى حاجة رهيبة بجد والله. ربنا يا رب يرحمنا في الايام اللي احنا فيها دي. وجبت كمان من عندهم لحمة كباب حلة. قلت بقى خلاص عشان نيجي يوم كده نعمل كباب حلة ايه مع بعض. اللحمة كانت حلوة جدا، تقريبا كانت كيلو ونص او كيلو وربع حاجة زي كده. ودي صلصة اسمها ادمي، جميلة جدا جدا، كانت ب9 جنيه ونص حاجة زي كده. بس عجبتني جدا، كذا حد جربها وقال لي عليها، قلت خلاص هجيب منها 2 واجربهم. طلعت حلوة اوكي، ما طلعتش حلوة خلاص ما خسرتش حاجة. كمان انا ما قدرتش بقى انا اجيب الكريستال الكبيره، لان هي سعرها بسم الله ما شاء الله نطت نطه رهيبه. جبت الصغيره على قدي برضو، استعملنا في السمن يعني مش كتير قوي. وجبت كمان الكافي ميكس، وجبت الصويا صوص. الصويا صوص دون الغامق مش الفاتح، الغامق بيبقى احلى كتير كتير من الفاتح. جبته برضو، جبت ازازه منه. العدس برضو كان عندهم برضو العدس عليه تخفيض. فجبت برضو على قدي، انا مش بجيب حاجات كميات، لا انا بجيب الحاجة اللي هتقدر تمشيني الشهر يعني. والرنجة هناك كانت جميلة جدا جدا. انا جبت من عندهم الرنجة هناك حلوة قوي قوي وجميلة بجد. انا جبت واحدة بس لان كان عندي 2 تاني في التلاجة، فقلت اجيب عليهم الواحدة دي وخلاص. وجبت جبنة عبور لاند، في يعني جزء من اولادي بيحبوا العبور لاند وجزء بيحبوا الرودس. وجبت كمان دبس الرمان. السكر برضو نفس الطريقة يعني، رفع ب18 جنيه.
طبعا بما ان انا خلاص ما عنديش حاجة خالص، خزين بقى الصفر خالص في البيت، فجبت الحاجة اللي هتقدر تمشي معايا. وده بسكوت نواعم حلو قوي قوي، كان ب23 جنيه ونص، كان جميل. وطبعا يعني انا مش بحب الاندومي الحقيقة، بس يعني عندي اولاد بيقعدوا يتحايلوا عليا مرة في الشهر، يعني مرة في الشهر. كمان جبت تونة سانشاين اللي هي الحارة، وجبت التونة اللي هي العادية. جبت كمان التونة دي، جايبة منها المفتتة، هياها والله العظيم، يعني ما فرقتش. هي السعر بيختلف لكن هياها بصراحة. واحنا كده كده بنفتتها، وبنحط عليها طماطم، بنحط عليها حاجات كتير قوي، فعادي يعني. ده كمان كاتشب هاينز جبته برضو، قلت برضو تمام. وبرضو بسكوت الشمعدان القمر دون بيحبوه اولادي جدا، هم رايحين المدرسة الصبح بتاع بياخدوا منه. وكمان مش هقدر انسى الشاي، لان الشاي بقول لكم اكتر حاجه خلصت عندي السكر والشاي. فعندي كمان الصلصه دي روستو، انا بحبها جدا، ده معجون صلصه هايل قوي. وطبعا الكيك، وده خلطه الدجاج اللي هو الفيجيتار، جميله جدا. قدام فرجاني كان في محل بيبيع الحاجات اللي هي المعجنات وكده، جبت منه الجلاش دون، قلت اعمله برضو. يعني بيبقى طعمه حلو قوي قوي. وكمان يعني طبعا اشتريت برضو ايه، مسحوق باهي. مسحوق باهي انا جبت الاكياس، انا بجيب دايما الشكارة، بس ايه جبت الاكياس قلت مؤقت، لان كان عندي غسيل كتير لازم اغسله. والحاجة طبعا التراب يعني ملا البيت كله، فكان المفارش كلها لازم تتغسل، وحاجات كتير لازم تتغسل. فاشتريت باهي، كان بصراحة حلو قوي قوي، انا بحبه جدا. بس ما جبتش الشكارة. وكمان برسيل اللي هو الجل، اللي هو الاكياس دون بفضلها، بتبقى حلوة جدا جدا. جبت منها برضو كمية، يعني جبت بتاع 10. لان في الحقيقة بصراحة يعني انا بحاول ان انا اوفر، لان الوقت الحالي ده بقى صعب جدا. فعشان اروح اجيب الجيركن طبعا الجل الكبير دون هيبقى بحاجة و90 حاجة زي كده. فانا جبت برضو الكلوروكس، جبت كمان الكلوروكس الالوان، برضو جبت منه كمية حلوة يعني. لان ما كنتش هقدر اجيب العرض الكبير قوي اللي هو الاربعة مع بعض ده، فبجيب على قد الحاجة اللي تمشيني يعني. الكلوروكس ده يدوبك على قد الغسلة، الكيس على قد الغسلة، حلو جدا جدا. وكمان يعني بصراحة في الالوان تحفة، ما تخافيش على الالوان، بيبقى بيحافظ على الالوان. جبت البرطمان بقى بتاعي الحلو ده، عشان ابدا احط المخللات فيها. طبعا بحطه وبزود شوية مية بملح، عشان برضو ايه يبقى احتفظ بيه لاطول فترة ممكنة معايا. والزيتون زي ما انتوا شايفين كده برضو جميل جدا جدا. انا منوعة بقى، زيتون اسباني على زيتون كلامات، يعني كل التشكيلة اللي انا بجيبها دي زي ما انتوا شايفين كده بحطها في العلبة، وبتفضل في التلاجة زي ما بتحتاجي، ما بيحصلهاش اي حاجة خالص. كل اللي هتعمليه هتزودي مية بشوية ملح صغيرين عليهم، وهيبقوا زي الفل. وتحتاجيهم في اي وقت، يبقى عندك المخلل كده بيفتح النفس. زي ما انتوا شايفين العلبة اللي عندي دي جميلة جدا. كنت جايباها ب50 جنيه من كارفور، بس كانت حلوة قوي قوي، عجباني جدا جدا. نظام يعني درجين كده شكلهم حلو قوي. هقفل المخلل بتاعي وهشيله دلوقتي، هدخله التلاجة بقى خلاص كده، يقعد معاكي فترة طويلة جدا، ما يجرالوش اي حاجة. انا عامله الليمون لوحده، والزيتون لوحده، والمخللات اللي هي الكوكتيل ده لوحده. بصوا كده برضو الليمون بص مش قادره اقول لكم جميل جدا. المخللات عامه عند الفرجاني جميل جدا. طبعا الزيت، الطلبات بتاعه البيت كلها، طبعا انتوا حاجات كلها مهمه جدا في البيت بنحتاجها.
فكل الحاجات دي يعني كان لازم ان انا انزل اشتريها علشان خلاص كده يعني ايه اشوف بقى ورايا ايه برضو. احاول ان انا انظم وقتي عشان برضو لسه قدامي حاجات كتير جدا بعملها في الشقة. فلازم ان انا كنت ايه اكسب وقت واخلص الحاجة يعني ايه يعني 100 حاجة في دماغي، يعني 100 مليون الف حاجة كمان في دماغي. ولسه كمان التشطيبات الاخيرة كمان ربنا يسهل كده. هنزلها معاكم ان شاء الله. بس اهم حاجة ما تنسوش اللايك يا بنات يا امارات يا حلوات. اللايك اللايك اللايك. دي كانت المشتريات اللي انا اشتريتها النهاردة يعني في البيت. فانا ربنا يسهل كده برضو ان انا إيه هبدأ يعني ممكن ارتاح يوم كده وابدأ برضو إيه اصبن بقى عشان خلاص داخل خلاص رمضان علينا خلاص على الابواب. فخلاص لازم ان انا ابدأ ان انا اصبن المطبخ لانه مليان تراب وفي حاجات كتير لازم هعملها. فكل ده معاكم ان شاء الله بإذن الله. وطبعا زي ما انتوا شايفين كده ايه خلاص انا حابه ان انا اعمل الرنجه دي. لان احنا كنا ما اتغديناش نزلت على طول. فطبعا احنا دلوقتي خلاص قلنا ايه خلاص نعمل الرنجه. وانا عندي الرنجه اصلا الموجوده في التلاجة جاهزه. فزي ما انتم شايفين كده خلاص قطعت الرنجة وظبطت الدنيا كده أكلة بسيطة خفيفة. لكن بنتي يعني حابة سلطة الرنجة اللي هي بالطحينة والطماطم والبصل والليمون والحاجات الحلوة دي كلها بتبقى طعمها حلو قوي. هي كانت حابة عملت لها ايه نوع كده ونوع كده. والبطاريخ بصوا عاملة ازاي جميلة جدا جدا. انا كذا مرة بجيب الرنجة من الفرجاني بتبقى حلوة حلوة قوي. حاجة بسيطة كده هناكل أكلة سريعة كده لأن ايه خلاص يعني ما فيش وقت معانا خالص. وكان ده يوم طويل قوي رهيب مليان أحداث كتير قوي معانا. فكان لازم نقفل اليوم ده بأي طريقة خلاص كده لأن احنا تعبنا تعبنا جدا. وبالأخص كمان لما بيكون البيت متبهدل بقى فبتبقي خلاص مش قادرة ما عندكيش الطاقة اللي انت تقومي تعملي أكل فعايزة أي حاجة جاهزة أي حاجة كده. فخلاص ربنا يسهل كده ونخلص واخلص الشقة. لسه فاضل عندي الكهرباء هيجي الكهربائي ان شاء الله بكرة. ونبدأ نعمل الكهرباء يعني نظبط الكهرباء الموجودة في البيت. بس اهم حاجة عندي ان انا خلاص شطبت البيت واشتريت المشتريات والحمد لله. اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والاشتراك واشوفكم الفيديو الجاي على الف صحة وخير وسلام ومع الف سلامة.